السلام عليكم، مرحبا بكم في القناة ديال طوني كروس المغربي. هنايا كنتواجدوا في الواد ديال مارتيل، الواد ديال تطوان اللي هو هذا الواد هذا. دايما هكا الصراحة، ولكن كيأسفك ان فيه الطيور كيجيو بزاف، يعني طيور متنوعة كيجيو يشربوا هنا، كيجيو هنا يشربوا بالليل ويشربوا في الصباح. ايوا هاد الواد هذا دايما هكا فيه معاناة ديال الناس اللي كتقطع من ليه، دايما غادي وليداتهم يقراو، كاين اللي كيمشي يتسخر. دايما هاد الواد خصوصا في هاد الشتا كتكون كارثية. وكتشوفوا هنايا هاد الماشيات هادو، المواشي، هاد البقر هادو، كتشوف هاد الغنيمات ما يقال عنهم. ايوا واش غنقول لك هنايا، ولكن صراحة هذه اخبار مهم الناس ديال تطوان، الناس الشمال، بالله هاد الواد هذا اخر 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 ما قالوا وما غنات ام كلثوم انه غادي يولي فيه قنطرات، كل قنطرة ما بين قنطرة وقنطرة غيوليو يعبروا من هاد الجهة لديك الجهة، ديك الضفة الغربية. يكون ما بين القنطرة وقنطرة واحد 100 متر، يعني هادشي من هنايا حتى لمارتيل انها قنطرات وتفوت المحطة. وغادي اللي اهم اكثر هو انهم غيصيفوا هنا غيكونوا واحد 3 ديال البواخر وشي. سمعت انا ما يقال ان هادشي موثق، هادشي راه بلا ما نقول لكم، يعني راه فيه شي 8 ديال الفلايك وشي سفن، انه انسان عادي يولي هنا سفن فيهم هذوك القهيوه وفيهم ماكله وكذا، وتجي تجلس تخلص ال ticket ديالك او تولي تقطعو على سيمانه. يعني غتكون من هنايا انطلاقة من الدخلة ديال تطوان هنا في الواد حتى لمارتين، وانت غادي بديك السفينة وكتقهوى وكتمنظر وكتشوف ليالي الجبال وتشوف الشلحات. وهاد البقرة اللي كتشوفوها هادي اللي كتشوفها راه غادي من يكون داكشي ديال السفن والبواخر والمسائل والناس بحال داكشي ديال الطاليان ديال البندقية والتركيه، مثلا بغيتي تمشي من اضانه لاسطنبول راك عارف. هاد البقرة هادي خصك تولي تصور معاها وغتولي البقرة الذهبية، والطيور هادو غيوليو عاوتاني فهمتي. ملي هما قال لك سمعت انا غيخلصوا حتى الطيور وهادشي البقر غيخلصوهم باش عاد يديروا هاد القنطرة، لانهم هما كيتسماو هما السكان الاولون ديال هاد الواد هادو فهمتيني، حتى يعطيهم حقهم عاد يصايبوا لهم المسائل ديالهم. وتحياتي والله يعاون.